اثنيناتهم متوازنات. تشوفون؟ اثنيناتهم متوازنات. عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد غير كل شيء. اليوم جينا لكم نسوي لكم قفص صياد. اليوم هذا الصناديق هواي لمينه جبناها وجينا حسوني. اليوم راح نسوي لكم قفص صياد نعلمكم شرح عن قفص صياد. وخليكم هذا الصناديق عندنا اثنين، خلي واحد فوق الثاني. طلعوا شباب سوين هيك. خلينا هسه على صوب هذا عندكم هذا نكبس واحد بالثاني لان اذا سوى احسن. شوف هذا شو اسوي بيه؟ اضغطه هيك يعني ما اخلي على وجهه احسن. تعال حسوني. شوف شباب سويت هسه انا وسديته هيك، خليت اثنين واحد على الثاني وجوا بوحده. هذا اللي بوحده شو اسوي بيه؟ رحت اقصه من جوا منه اخلي له باب، اخلي له باب من جوا. اي طير عندكم يعني بلبول، حمام، زرزور، شي تردون تخلونه جوا. وهذا هم تفتحوا له باب منين؟ من فوق. الباب تخلونه له من فوق. من تخلونه فوق راح تخلون علب جوا. هو شنو عداله وياه ماشي. راح يطب من هنا يسد عليه الباب قبل ينكض بوحده. هذا نخليه جوا كل واحد بواحد. هسه احنا شنو خلينا نشد. فجر الداسة. بعد انا اروح اشتري لي قفص 50 ما ادري بيش عادي. انا اسوي بيدي. هسه بدور هذا تجاوبوا عليه. خليه بوحده بدور. خلينا نشيل هذا ونشيل الجواب. واذا تردون فيديو ثاني اصيد لكم بهم تردون مني بعد. خدمة المتابعين. بس اهم شيء لا تنسونا باللايك والاشتراك. طبونا باسرع وقت 2000 مشترك. حمود يصير لنا شجاع نقدر نصور لكم. اليوم هو ما قدرت البس تنسلي، قدرت البس لي اليوم. هو شوف حتى شوف ما تقدر.
واحد يراد له بيبان ويراد له تعديلات. نعوف هسه هذا خليه على صفحه. نجي للثاني. شوف الثاني هذا الثاني باعوله. ها مرات به هيك مثل ترتيب ونشقله من هذا. هذا نشقله تجي قاعده فوق مال الشباب. خليكم يعني قطعنا سيامه دويناها اللي نشيل قلوبنا بيها. نبي نسوي هسه نبشتها. اليوم اسوي قفص شقاق اليوم. وتحياتي لأهل النشوة متابعيني على الراس. وأعلى تحية للمتابعين، كل متابع يتابعني تحياتي له وعلى راسي. ما يراد له شي، كل شي ما يراد له، بس تكون صناديق قوية حلوة. أنا مال مخضر آخذها. علم فيها. شفت الجن مال الحمام عندي الصناديق جمعتها كلها الدبل من هذا ابو الكيلوين هذا اللي عندي له اسوي، بس والله يصير قفص الا بشده. هسه الشباب هذا كملناه. نبي نجيب هذا الشقه برضين الشلة. باكري لك تفسخ هذا. شوف هذا الجواب النظيفة. لو جاي لي صندوق مثلها شو صار الا بشده. كان عدالي هذا يصير احسن. هسه معدل عمودي يربط منه ومنه. شو تسوي؟
كملناهن. شوفون شلون اخباص الابشد سويت لهن تيول منه متوازن باله، بس هنا يراد لها شيء واحد، يراد لها بيبان. شوف شباب، حده هذا القفص الجوا او هذا القفص الفوق. هذا الجوا يعني شنو تريد تخلي فيه؟ خلي فيه. كم سدام شيء فيه واحد. شوف شباب، نفتح الباب هذا مالته. هذا خلي فيه هنا تريده. زرزور بلبول حمام التري اللي عجبه. عافية. هو اللي يعني الطير اللي يشوف طير يجي عليه. نسده هيك هسه كملنا مال هالجوا. الجوا اللي تريد تخلي فيه خليه. وعندك هذا الفوق. الفوق شو نسوي له؟ لازم نشق له شق من فوق. لازم تخلي له شق من فوق. ليش نسوي؟ نشق منه بالاطرافات. شيء شوي كبير احسن. والله يشتاق. شوف شبابنا. وهذا باب رهيب هذا. يعني من هنا تخليه هيك مفتوح، او تخليه هيك شد بيه حبل. شد بيه حبل تنزله من جوا تخليه من هنا، يعني كل بدك بمكان ومنيطه السحبه راح يصدقوا بعض. شوف هذا مو صياد. هسه شو نسوي؟ احنا نخليه هيك ونكمله. اذا ردتوا نسوي لكم فيديو ثاني. فنشق هذا. صوروا لكم فيديو ثاني هم نصيد لكم فيه. شوف شقاف. عاشت ايدك. ويده شوف هذا. هذا يصير هيك. بعد من حدر هم تمزق له تفتح. لازم تخلي له من جوا. يعني من جوا تخلي لك يعني الطير تريده. تحياتنا جاسم العبادي. عالراس. معدل جسومي. شوفوا شلون الله عليه. عاشت ايدك. يعني هسه من هذا خلي بيته علاقه او تير. شد هيك ينشد. شوفوا هسه كملنا. ما كملنا. اطلعك ارجع شوي انا ارجعك. هسه شلون؟ عاشت ايدك. اثنيناتهم متوازنات. تشوفون؟ اثنيناتهم متوازنات. باللي هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسونا باللايك والاشتراك، وان شاء الله استمتعتوا ويانا بالفيديو. ومثل ما قلت لكم كتبوا لنا بالتعاليق اذا تردون فيديو ثاني. ومع السلامة.